وعليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا هاد لي كونتاكت اوكسيليار سي دي في والسي دي، يعني هما سي دي والسي دي في. هنا غنخدمو بهاد السي دي. هنا الواحد الجوج والربعة، كما الواحد والجوج والربعة في السيركوي بريكر. وهنا لا بلاص دو لا بوبين، هنا البوبينة اللي كتكون هنايا. البوبينة الأولى هادو لي كونتاكت غنهضرو عليهم. البوبينة الأولى السين ديالها هو ام اكس كويل، هاهي ديال اللي كتكون لاصقة في السيركوي بريكر. سي واحد سي 1 سي 2، يعني سي واحد و سي جوج. و ام ان السين ديالها هو دي 1 و دي 2، دي واحد و دي جوج. ام ان اي ام اكس. هنايا اش قالك؟ نقراو هادشي هذا. كونطون مي لا بوبين ام اكس، هادي غنديروها هنا في هاد السيركوي بريكر. quand on met la bobine MX dans l'état normal، هذه هي اللي عطيناها فهاد هنا في البلاصه ديال السيركوي بريكر. on peut déclencher le circuit breaker et on peut pousser le circuit breaker en haut en l'état on et en bas en l'état off. يعني إلا وضعنا هاد MX درناه هنايا، غنطلع بحال هكا وغنهبط، ما يقع والو. ياك كوم لا بوبين نيكزيست با، بحال هاد البوبينه هادي راه ما كايناش، فهمتي؟ quand on donne l'alimentation مثلا 220 فولت électrique au bobine MX، هاد البوبين MX elle déclenche le disjoncteur circuit breaker. غطيح إلا عطيتيها الضوء غطيح هذا. elle met le disjoncteur en état défaut، يعني كتعطيتيها الضوء كطيح لك هاد الديجونكتور هذا، كديرو بان راه فيه ديفو. لا بوبين ام ان هادي شتيها اللي فيها هاد سميتها لا بوبين ام ان. سون رول سي ني با اليمونتي، الا ما كانش دايز لها الضوء. سي ني با اليمونتي 220 فولت او سميتها il ne laisse jamais لو ديجونكتور اون ايتا هو، يعني ما عمرو غيطلع لك هذا بحال هكا الا ما كانش هادي عطيتيه الضوء. عطاكش ما تطلع، ما يطلعش لك. ça veut dire au contraire، يعني العكس. quand on donne l'alimentation 220 volts et laisse le disjoncteur en haut en état on، يعني إلا عطيتيها l'alimentation مثلا 220 فولت ودرتيها هنايا غتطلع الديجونكتور. ما عطيتيهاش l'alimentation ما تخليكش لك الديجونكتور. بوبينه ام ان العكس ديال الاخرى. هنا اشنا هي هذه بوبينه 48 ام ان 48 فولت دي سي، يعني بالباتري. هاد لي كونتاكت اللي كنهضروا عليهم يعني بالباتري. هنا سي اون كوب لو كورون، يعني على كنهضر على هاد سي اون كوب لو كورون كنهضر على بوبينه ام ان هذيك اللي هادي ما كملتش هنا. سي اون كوب لو كورون قطعنا 220 فولت عليها سيغ ال elle déclenche automatiquement le disjoncteur son rôle. غطيح لك الديجونكتور الا قطعتي لها الضوء، لما ما عطيتيهاش الكورون غطيحو بحال هكا automatiquement. يعني si on coupe le courant 220 volts sur elle déclenche automatiquement لو ديجونكتور سون رول اي لو رول دي كوميتاتور، يعني الدور ديالها بحال الدور ديال الكوميتاتور. اون ديماراج في البدايه شتيه اون ايطا في ليطا ديال الديفو. فهما دابا هنا اون بو تروفي لي بوبين ام ان 48 في دي سي، يعني كورون كونتيني ام ان بحال هادو يخدموا بلي باتري افيك ان باتري دون لو ديجونكتور مويان طونسيون، يعني عندهم لا طونسيون مويان، يعني قليل فيهم الضوء كما كنقول. هاد غنهضروا على هاد السي دي في و سي دي هاد لي كونتاكت هادو كيكون لاصقين هنا
فهمتي، فهم الواحد والجوج والربعة. Les contacts auxiliaires, son rôle, il nous donne un signal de défaut. هادو الدور ديالهم كيعطيك واحد السينيال ديال الديفو، كيعطيك واحد السينيال ديال الديفو. سي دي سينيال ديفو، هاد السي دي كتعطيني سينيال دو ديفو. والسي دي في هذا كونتاكت اوكسيليير سينيال دو ديفو جي في. بوبين ام ان، بوبين ام ان امينيوم. اش كتسمى هاد البوبين ام ان هادي؟ بوبين ام ان امينيوم ديكلونشور دو طونسيون، يعني كطيح. سي لا طونسيون ديسونت اون دوغري، يعني فواحد لا هبطات واحد الدرجة كيكوب لو سيركوي الكتريك، كتقطع السيركوي الكتريك. هذا هو الشيما ديال سميتها. هنا هذا الديكلونشور، هذا هو هذاك هذا سميتها السيركوي بريكر. هنايا هنا البوبين دي سي و دي دو هي ام ان، هي هذه ام ان. شاه دي واحد و دي جوج، دي هي هذه ام ان، دي وان و دي تو. والسي واحد والسي جوج هي ام اكس. هاي البوبينه الشيمه ديالها هي هذه ام اكس. وهادو الكومان هو 91 لي كونتاكس سي دي، و 92 و 94. وهادو لي كونتاكت تاهما 11 و 12 و 14. ال 11 ل 91 هو الكومان، و 92 نورمالمون فيرمي، و 94 نورمالي اوبن، و 12 ال 11 الكومان، 12 نورمالمون فيرمي و 14 نورمالي اوبن. يعني بحال هكا الشيما ديال هاد سميتها ديال هادو لي كونتاكت السي دي اف والسي دي هما هادو لي كونتاكت يكونوا. وهادو ام ان ام اكس هما البوبينه هي هادو. والديكلونشور هذا هو هذا هو هاد الديكلونشور، هو هاد سميتها ام ان. هاد سميتها السيركوي بريكر هما دابا. وهادو لي كونتاكت هنايا، وهنا كتكون البوبينه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بلا ما انتم. Bonjour mes amis, excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci et j'étais beaucoup occupé. Merci pour la poursuite de mes vidéos et merci beaucoup pour vous tous. السلام عليكم أصدقائي، عذرا على التأخير لأنني كنت مشغولا في هذا الشهر وكان عندي الكثير من الأشغال. شكرا على المتابعة وشكرا على مشاهدة فيديوهاتي. Hola mis amigos, mis amigas, perdona el retraso, es que me tengo mucho trabajo este mes y estoy equipado. Muchas gracias por seguir y gracias por ver los videos. Hello my friends, excuse me for delay because I have a lot of work in this month and I am very busy. Thank you very much for following and thanks for watching the videos.